لكم من جديد. اولا كنعتذر بطبيعه الحال انقطاع الفيديو السابق ديال ليزيرسيس ديال ميكانيزم دابسورسيون دو لو اي دي سي المينيرو، وهذا الشيء خارج على الاراده بطبيعه الحال، وغادي ندير التتمه فيديو اخر واخا مصغر بطبيعه الحال. المهم التتمه ديال ليكزارسيس ديالنا. دونك ديجا جاوبنا على لا كيسيون نيميرو 1 وفسرنا فيها بطبيعه الحال ليطا دي سيلول après 5 minutes et 10 minutes dans la solution de NaCl. Déjà, je venais à on est en cours de traiter la deuxième réponse à la deuxième question. On calcule la masse molaire. رجعنا l'exercice طبيعة الحال والمعطيات لقينا بأن les masses molaires différentes. ملي تنقول بأن الكلورود الصوديوم عنده 58.5 مقارنة مع 97 هي صغيرة، وبالنسبه ل 842 هي اللي كبيره فيهم كاع بالترتيب. هذه صغيره، هذه متوسطه، وهذه كبيره. دونك حتى الممبغان سيلولير بطبيعه الحال ما كيخليش هاد المواد تدوز بنفس السرعه، هي كدوز على حسب القد ديالها او الحجم ديالها. كل ما كان الحجم ديالها صغير كل ما كدوز دغيا. دونك هذه غتكون دازت دغيا، تابعها هذه من حيث السرعه، وهذه غتكون ثقيله بزاف حيت هي اللي كثيره او اللي كبيره فيهم. دونك داكشي بطبيعه الحال اللي مكتوب في لا ريبونس هنا بواحد الاسلوب مغاير. دونك هنا بالنسبه لدوزيامون قلنا لي ماس مولير سون ديفيرونت. لو كلورور دو صوديوم ديفوز بلو فيت، هو اللي كينتشر دغيا اترافيغ لا ممبران كو لاسيتات دامونيوم. Et cela car sa masse molaire est plus petite que celle de l'acétate d'ammonium. Par contre, بالنسبة للساكاروز قلنا 342 بالنسبة للماس مولير ne diffuse pas، ما كيقدرش يدخل عن طريق الغشاء dans l'étape de cette expérience. اللي nécessite plus de temps pour qu'elle se diffuse à l'intérieur des cellules. هو مازال محتاج الوقت، يعني داك الوقت اللي كاين في التجربة ما كافيش صافي، يعني مازال خصو الوقت بزاف باش يلاه يقدر يدخل للداخل ديال الخلية. داكشي اللي كيفسر بأن الخلية بقات ديما بلاسمونيزي pendant toutes les étapes de l'expérience. ندوزو ليكزيرسيس الاخر. هنا هاد ليكزيرسيس كيعطينا اش اون كوب ترانسفيرسال بطبيعة الحال او نيفو دي راسين، وهادي اون كوب، هادي التكبير ديال واحد المنطقة فيها بطبيعة الحال. دونك إلا خدينا مثلا هذا اون كوب ترانسفيرسال او نيفو دي راسين دون بلونت، وهادي بطبيعة الحال على مستوى التكبير. مثلا جينا هاد المنطقة هادي وكبرناها مزيان وعبرنا لي بريسيون اوزماتيك دو شاك بطبيعة الحال تيب سيلولير. دونك إلا جينا لهنا هادي كوب ترانسفيرسال، وبالنسبة لهاد لاكوب ترانسفيرسال من برا يعني من هنا للداخل، من هنا لو سونتر هو هذا نفسه، هذا هو من هنا للداخل، هذا هو الوسط ديالها. دونك شاك تيب دو سيلول اون ا اسيي دو ميزوري لا بريسيون اوسموتيك ديالها. مثلا بالنسبة للبول ابسوربون اللي هما هادو اللي خارجين هنا، هاد الخلية هادي البريسيون اوسموتيك ديالها تيكال 0.7. بالنسبة لي سيلول دو بارونشيم كل ما مشينا من برا من الجهة ديال زغب امتصاص اللي هو البول ابسوربون فيغ لي فيسو دو كوندكتور، كنلاحظوا بأن البريسيون كيفاش دايرة كترتفع 0.7 1.4 1.5 1.6 2.1 2.8 3 هي الماكسيموم بطبيعة الحال. دخلنا لي فيسو دو كوندكتور اشنو كنلاحظوا بأن البريسيون ولات عاود كتنخفض من 3 1.7 0.9. وقلنا ملي كنهضروا على البريسيون اوسموتيك لا فالور ديالو اي بروبورسيونيل على لا كونسونطراسيون دو ميليو. دونك الا كانت البريسيون اوسموتيك هنا صغيره هادشي كيعني بان الكونسونطراسيون صغيره. اش نطلب هنايا؟ لا فاكيول دو بوال ابسوربون كونتيان اون سوليوشن ايبرتونيك. اش قلنا؟ ايبرتونيك مفرط التوتر. وملي تنقولوا ايبرتونيك او ميليو اكستيريور مقارنه مع الوسط الخارجي، والوسط الخارجي ديال الجذور شنو هو؟ هي التربه. يعني الا خدينا مثلا هاد الخليه هادي اللي هي اون كونتاكت ديريكت مع لو سول، كنلاحظوا بان البريسيون ديالها اللي هو 0.7 اكبر من البريسيون ديال لو سول. هادشي كيعني بان البريسيون ديال لو سول اقل من 0.7، يقدر يكون 0.6 0.5 على حسب النوع ديال التربه. qui est la solution du sol? Le schéma, tu représentes les résultats de la mesure de la pression osmotique. Le schéma ci-dessus représente les résultats de la mesure de la pression osmotique dans les différentes cellules qui constituent la racine au niveau de la zone périphéère. بالنسبة للمنطقة المزغبة بطبيعة الحال.
اشنو نطلب هنايا بالاعتماد عليها on exploitant les données de documents ci-dessus expliquer comment la plante absorbe de l'eau et les sels minéraux بشكل عام كيفاش الخلية كتقدر انها تمتص الماء والاملاح المعدنية انطلاقا من التربة باي ميكانيزمات بالاعتماد بطبيعة الحال على تراكيز او عفوا لي بريسيون اوسموتيك اللي كاينه لداخل ديال هاد لي غاسين هادو مقارنة مع التربة. اشنو كتلاحظوا هنايا comme réponse des poils absorbants à l'endoderme من البوال absorbant à l'endoderme كيفاش دايره البريسيون اوسموتيك لا بريسيون اوسموتيك augmente كترتفع et donc l'eau circule de manière passive أي أن الماء غادي يبقى يدوز من البوال absorbant vers l'endoderme par un phénomène de diffusion passive يعني دون حاجة إلى استهلاك الطاقة selon les lois de l'osmose par phénomène d'osmose. نرجعوا ليها ونشوفوا. À partir de l'endoderme, la pression osmotique diminue ولكن انطلاقا من l'endoderme في اتجاه le vaisseau de conducteur كنلاحظوا بأن البريسيون اوسموتيك كتنقص. Et donc la progression nécessite une dépense énergétique. C'est un transport actif. Donc تتم أو استمرارية انتقال الماء بطبيعة الحال في اتجاه هذا لي فاسو كونديكتور غادي تكون كتحتاج طاقة وبالتالي خصها واحد الترونسبور اكتيف أو نقل نشيط بين قوسين. نرجعوا للوثيقة ديالنا هنا لاحظنا بأن من البوال ابسوربون حتى لوندوديرم هو هاد البلاصة اللي فيها ثلاثة اشنو كنلاحظوا لا بريسيون اوسموتيك اوغمونت وقلنا بأن الماء دائما كيمشي حسب الدرجة التزايدية ديال التركيز يعني غادي يمشي من تركيز منخفض لتركيز مرتفع ما بين 0.7 و 1.4 دوك الماء غادي يمشي 1.4 ويدوز ل 1.5 حيت هي كبر ويدوز اللي كبيره هي 1.6 جوج حتى يوصل لهاد البلاصه هادي دونك على حسب الأوسموس. ولكن من 3 لهاد الجهة يعني من لوندوديرم فيغ لي فيسو كونديكتور كنلاحظوا بأن البريسيون كتنخفض 3 1.7 0.9 هادشي كيعني بأن الماء في هاد الحالة غادي يمشي عكس المنحى الطبيعي ديالو اللي هو تزايدي غادي يولي تناقصي هنايا وبالتالي خصو استهلاك طاقة خصو نقل نشيط بين قوسين صافي. ندوزو بالنسبة للسوليتي pour l'absorption des substances dissoutes بالنسبة للمواد المعدنية الأخرى بحال الفوسفور الصوديوم etc. la vacuole de pôle absorbant est hypertonique par rapport à la solution du sol. كنلاحظوا بأن البول absorbant عنده البريسيون اوسموتيك كبر من ديال التربة et donc les sels minéraux vont être circulés contre leur gradient de concentration وبالتالي باش نبدا تاخدهم خص يتم داكشي بطبيعة الحال عكس بطبيعة الحال الدرجة التنازلية للتركيز غتمشي من وسط منخفض التركيز لمرتفع التركيز وباش تمشي في العكس يعني خصها طاقة. C'est grâce au mécanisme de transport actif. À partir de l'endoderme, la pression osmotique diminue et donc les sels minéraux sont continués à circuler de manière passive par diffusion et transport facilité. فهما دونك إلا رجعنا هنايا قلنا ديما نفس الترتيب دونك لوصول غادي تكون أقل من 0.7 دونك باش أن هاد الغاسين يهز بطبيعة الحال الأملاح المعدنية من الوسط ديال التربة خصو يلتجأ للترونسبور أكتيف للنقل النشيط لأن المواد المذابة غادي تمشي من واحد الوسط اللي هو ناقص التوتر لوسط اللي هو مفرط التوتر تال لوندوديرم دونك من التربة تال لوندوديرم لي سوليتي غادي يتنقلوا عن طريق النقل النشيط لو ترونسبور اكتيف. علاش؟ لانها كتمشي كونتر لو غراديان دو كونسونطراسيون ديالها بينما ملي كتمر من لوندوديرم فيغ لي فيسو كونديكتور البريسيون كينخفض وبالتالي غادي يوليو كيمشيو من وسط ذو تركيز مرتفع الى وسط ذو تركيز منخفض يعني في الاتجاه بطبيعة الحال الطبيعي. في هذه الحالة ما يحتاجوش الطاقة دونك غادي يمشيو عن طريق واحد لو ترونسبور اللي هو باسيف يعني سون ديبونس ا لينيرجي باش مفهومة. اي هادشي اللي كاين بالنسبة لهاد التمارين هادو. على بروشين ان شاء الله.